يا شيخ. كني في بلد جدة. اقسم بالله كني في بلد جدة. يلا في رمضان. اي والله. كبدة كبدة كبدة. بلدي، قرب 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 قرب. مويه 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 باري، قرب كبدة بلدي، كبدة بلدي، بليلة بليلة. عند ابو حمود، تعال. بطاطس بطاطس. قرب. اي والله، مويه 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 باري. قرب قرب. كبدة كبدة بلدي، سوق البلد. هنا بلد جدة، هنا بلد جدة. خذ كرسي. بطاطس. خذ كرسي يا قرب قرب. والله قرب. مويه مويه. عصير والله، عصير والله. ايش فيك؟ هيا قلبي. تعال سريع سريع. ما كان جاهز عطنا اياه يا صالح، نبغى ناكل يا صالح. دقيقة دقيقة، كم واحد سندويش؟ واحد. كم سندويش؟ واحدة. كيف؟ واحدة. كم سندويش؟ سندويش ولا صحن؟ سندويش وصحن. سندويشات وفي صحون. عطني سندويش وصحن. سندويش، صحن مقلقل؟ ايوه. صحن مقلقل كم يكفي؟ انا وانس. صحن مقلقل واحد، شخص نفر واحد. عطنا يا رمال الشحم صحن مقلقل. الحسبة. ها. صحن مقلقل وسندويشة كبدة. ايش؟ طيب. شغل عليك. كذا. صحن مقلقل. ها. واحد كبدة. ما في sharing. ما في sharing، sharing يعني تاكل مع مشاركة ما في. باخذ كبدة وهو ياخذ مقلقل. خلاص، صحن صحن. مد ايده، مد ايده. صحن صحن، كيفكم؟ انا علي صحن صحن. صحن كبدة وصحن مقلقل. صحن مقلقل وواحد سندويش. صالح. الله يشفي. كم سعره؟ اول من جاء كان 20. اعدل اعدل. اول من جاء صحن مقلقل 40. روق لي روق لي. يا دشكنه يا تسيب السبالة على راسي، يمين بالله ترى عند بلد جدة، تسمع؟ بلد جدة، انتبه لك يا انتبه. ايش بأمك؟ انتبه انتبه، اسمع اسمع، يمين بالله اقوم لك. يا طويل العمر. انتبه. لا هم والله الله يسعدهم. انا خولي في جدة، واتشرف خولي في جدة، واحب الحجاز والله انا ما في رمضان. والله. يا ولد طايرة وكبدة بلدي، كبدة كبدة، قرب. يا حبيبي. مويه مويه باري. خليه يصجح يا طويل العمر، ايش فيك؟ كيف المطعم النايم هذا؟ يا ولد relax. لا اله الا الله. بقوم. المقلقل 3 دقائق. صدقني يا اخوي، على الطلاق انا شرف لي. تلطم يا اخوي، اخوي الكبير، لا تلطم اخوي، ما تضرني. ترى 3 دقائق. غمض عينك. جاني فدوه. احترام طيب. اسلوب يا ابو مساعد. احترام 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 يا ولد. يا طيب. لبيك. هلا والله. شلون؟ عندنا طال عمرك كبدة، كبدة بلدي. انت زبون ولا وبليلة، انا كل حاجة ولا كل اللي تبغى. هذا صاحبه، صاحبه. ولا ايش؟ صالح صاحبي. صالح. هذا صاحبي. انا اول من جاء قبل زمان. صح؟ تعدل ولا ما تعدل؟ كان معه كشك. تعدل يا صالح ولا ما تعدل؟ كشك. قولوا. وانا ما قولوا لا اله الا الله. هذا شو؟ حلوى. شو هذا؟ لبيه. شو حاط؟ شحمه شحمه. شحم الشحم زين حلو. ما هو يقول لك على شحمه. زينة والله حلوة. اقول لك يا ولد والله يا ناس صلوا على رسول الله. ترى كل ديرة سبحان الله لها برستيج ولها بروتوكولات ولها يعني. في جدة في رمضان حلوة. قد جيتها في رمضان؟ جدة اكيد. والله جاي في رمضان؟ اول ثقيل يا رجل. والله حلوة في رمضان. قد جيت جدة في رمضان؟ لا، جيتها في الشتاء وحسيت اني صيف. حلوة في الشتاء، جميلة جدا، بس انا اقول في رمضان لها جوها جوها رمضان. رمضان والله حلوة. حبيبي جدة انا درست فيها سنة كاملة في جامعة عزوز. لا. حلو. متى انت في رمضان تذكرها في رمضان؟ في رمضان ايه. انا دائما رمضان اروح. يا لبي. يا هي يا فرنسا. لا لا، خلنا في جدة. انا دائما اروح جدة واروح البلد وعند عماير الكورنيش. يا واد هناك البليلة والكبدة. يمين بالله، يمين بالله دمار يا واد دمار. مويه مويه. حبيبي ريحة الكورنيش والله باقي هنا من كثر يعني ما رحت له. ما رحت الكورنيش. ابو الجنوبية حقت اكواد جنوبيين وبلوت الدنيا. البطاطس في كل مكان، والطايرة يلعبون طايرة في كل مكان. تدري عيال عمي بحرة؟ في بحرة وبحرة مصدر الأنس والسعادة، مصدر الفلة. اسمع. هناك. بحرة معروف. اسمع. معروف. ابوي كان في الكرم والجود. لبيه. الوالد كان في جوازات مطار جدة. مطار جدة. والله؟ عشنا هناك يعني كم من سيب الهبال على راسي، يمين بالله ترى راسي. الهبالة مو الهبال، الهبالة. الهبالة ولا البهارات ولا هذا كرسي يكون. لبيه. يا ابو عناد اخلص علينا. انا عناد ابو العنود. هذا ابو عمود. هذا ابو عنيد. هذا ابو عنيد يا ابو عنيد. كم شهادة عندك يا ابو عناد؟ شهادة واحدة من برنامج زيد رصيدك. الله اكبر. الله. ولا النجمات يا ابو عناد؟ ولا كالفخر. النجمات وين يا ابو عناد؟ النجمات. النجمات لسه بعد ان شاء الله. اعطيت بخيت يوسف المزروعي. حلو. وزعها بيني وبينك. كيف؟ والله تشكر يا. اسمع، نبغى نص استوى، ها؟ لا، لا، ولا شوي؟ قليل استوى. مرة. Well done، ها؟ احرقها. Well done. احرقها، يلا. احرقها يا شيخ. ثقافة. احرقها. Well done، well done، ها؟ إني محمد. Well done، إيه. Well done، well done. حط. Well done. حط، خلوه يشتغل، ما عليكم من شغله. لا، بدون ما، okay. ريحة الكشنة تجي فيك، تقعد سنة ما تروح. عرفنا ابو حمود وش يبي. يبون يسحبون على ابو عناد ويتعاقدون معه. كشفنا الخطة. ما سمعت امس فهد معيان يوم يقول نبغي نستبدل الشيف؟ لا. جت على باله سواها. يا ابو حمود. في خصم عنيف. ابو عناد، اول شيء ابو عناد هو معلمي، انا ما اقدر اسحب عليه. حلو. هو اللي علمني، هو اللي في اشياء مو واجد اجهلها. علمني اياها. انت تأدي مواهبك وهم يعني ايش؟ طيب سؤال عشان تكون في الصورة يا صالح، في خصم عنيد لك ممكن يمسك المطبخ مستقبلا، وانا اؤيد ذلك. الفهري. لا. الفهري. كبسات، ابو مساوى. يطبخ بنفسه. اوه، بلدي، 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 قرب، قرب يا الحب الكبدة، قرب، قرب هنا بلدي، كبدة ابو حمود، ابو حمود بلدي، قرب يا واد، قرب يا واد يا حبيبي، بلدي. قرب. قرب. يديك العافية، يديك العافية يا واد، ايش؟ سلام، سلام. يمين بالله، يمين بالله، طعم وريحة، يمين بالله بالمخيخ. الرائحة والطعم والمذاق والشغل. الطماطم وين؟ حاجة صالح. الطباخ. الريحة يا واد. قرب يا سعيد، قرب، قرب. كبدة بلدي. كبدة، كبدة. هذا خشمي. كبدة بلدي. لا تسكر يا شيخ، تلعب عندي وانا ابو هندي. قرب، قرب. كبدة بلدي، كبدة بلدي، بليلة، بليلة. ترى الكبدة محدودة يا شباب. انا حجزت. اوه. الكبدة ايش اللي No، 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 no. على خشمي. لا، ارفع عليه، ارفع عليه، ارفع عليه. ها؟ النار. يا واد روق، روق. روق المنقة. وجيب الشطة. يا ابني هدي، الله يرحم والدين. يرحم امك. يرحم امك. دوبني قايم من النوم ما تحمل. عاد قدام. خلاص. بس حقي تضبط معك، بس ما بجي. فيري. الماي. ما بشغل. احسب لنا الاخضر. يا معلم، يا معلم، بسرعة، الله يصلح بالك يا معلم. الله عليك يا كبير، والله العظيم انك كبير. اول مرة اشوف كبدة لونها ابيض. ايش هو، ايش هو؟ صالح. يلا، معنا يا شباب. انت تأثرت في المباراة هذه ولا كيف؟ كلها حلوة. ايه، حماس ولا مو حماس؟ امانة حمستكم ولا لا؟ يلا يا شباب، يا كبدة اسكندران، يا كبدة اسكندران، يا كبدة اسكندران، يا كبدة اسكندران. ايش الفعالية؟ كبدة صالح، كبدة صالح، كبدة صالح، كبدة صالح، كبدة صالح، كبدة صالح. كيف كبدة صالح؟ كبدتها في هاي كبدة خروف. حبيبي جيب مسوقين صح يا صالح. كيف ما في احلى من كبدة صالح. صالح، انت وصل فيك. انت نطرتنا يا نايف. نبي نسوي دعاية يا شباب لصالح. صالح، وصل فيك المواصيل انك فلفل، فلفل، تطبخ كبدتك؟ فلفل. لا، انا وش ناقص؟ ليه ما كبدتي؟ والله ما ادري. والقرية. بنعطيك يا حبيبي. كبدة صالح يقولون. كبدة بلدي. كبدة اسكندراني. يا شباب، ما كبدوكي في الحارة باعوكي، كبدة كبدوكي في الحارة باعوكي، كبدة كبدوكي في القرية باعوكي، كبدة كبدوكي، كبدة القرية باعوكي، كبدة حمسوكي، كبدة حمسوكي في الحارة باعوكي، كبدة حمسوكي وفي الحارة باعوكي، وصالح قطعوكي. الله يا صالح. سلام. محلاك. بيض الله وجهك صالح. شوف الدنيا. عجل. الله يا صالح. والله صالح والريحة. صالح يوصل لي يا صالح. Five star. اشتغل. ما في الا الشيف. صالح يتقدم. صالح ما يحتاج مسوق. ريحة الكبدة تسوق، تسوق. تسوق. الله. صالح ما يحتاج مسوق، كبدته ريحته تشوق. بغيت تطيح على الكلمات. فيطيح الرجل. حبيبي والله انت اللي بتطيح الصاجة. الريحة. أنا على ريحة فيكم من صلى على النبي؟ فيكم من صلى على الهادي الرسول؟ يا الربع، صلوا على الهادي الرسول. صلينا على الهادي الرسول. صلوا على النبي. أنا تهيضت يا عيال مع ريحة الكبدة. يلا. أغنيكم، أغنيكم، يلا، يلا، يلا. أغنيكم مجاني، رغم إني ما أغني إلا في حفلات عالمية بملايين الدراهم. الله أكبر. متى يا كرام الحي عيني تراكم؟ الله. من تلك الديار نداكم. الله. أمر على الأبواب من غير حاجة لعلي أراكم. الله. أو أرى من يراكم. الله. سقاني الهوى. مستمتع، عيني هنا. كأسا من الحب صافيا. فلفل، بسرعة، بسرعة. ليته حطيت شطة؟ خلاص أنا مثل ما سقاني. نبي شيء مخصص لصالح. شرب الحلو. الله. ولمين بشكي لمين وأبث حزني مين؟ الله. ومين يسمعني مين؟ ومين يسمعني حكايتي لعشير؟ والله انك رجال، والله انك رجال، والله من عيونك، والله انك رجال. اوه يا صالح، صالح، رب الكعبة كذا. العافية. عجل. هذا ربيع، صحة للجميع. إيه. يا ابو سعد، يا ابو سعد. يلا يا نايف. إيه، قاعد افكر، قاعد افكر، قاعد افكر. جيب لهم شطة. صالح ما يحتاج مسوق، ريحة الكبدة تشوق. بك يا صالح. صدقني. كبدتك يا صالح، كبدتك. كبدة. والله ما اكلوها. تعال غني وياي، والله انت غني وياي عشان ما تعرف. حبيبي. صالح. مرحبا بك يا صالح. صالح، تبي نقطع بسرعة عشان نقول؟ حاسب علي يا أخوي، لا ينفداك ساعتين كاملة عشان تشتغل. صالح ما يحتاج. ذوق، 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 ذوق. صالح ما يحتاج مسوق. عشان على طول. صالح. لا، أنا ببكي. أقطع لك، أقطع هذا. صالح. أنا أبكي. صالح. صالح، أنا أبي كيس. هو يحسب إنك لا قطعت ما عندي خصم. أنا أبي كيس. كبدة صالح، صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. ريحة. أول واحد. ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. صالح ما يحتاج مسوق، صالح ريحة تشوق. أنا أول واحد. صالح ما كلمات صح. صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. كبدة صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح. شباب. يديك يا ربع، يديك، الله يقول. صالح ما يحتاج مسوق. اسمع، اسمع. أنا صالح ما يحتاج مسوق، أنت. صالح. لا. كلنا على صوت واحد. تسمح لي يا ابو مساوى؟ وتقدم نفسك قدام الاخرين. مساوي. قدام الاخرين. محمد مساعد، لو سمحتوا، تسمحوا لي بس. في أرزوجة يا شباب. افتح لك يا صالح. استريحوا يا الربع، استريحوا. استريحوا يا الربع. ابو مساوي حبيبي. شمراني، استريحوا يا الربع، ابو مساعد. شباب، شباب، صوت silent يا عيال، mute. شباب، music. شباب، خلاص، مشاكل. خلاص، يلا، بلش. رمضان على الابواب. خلاص. لازم قلبك تصلح يا شباب. يا حبيبي. شباب، لازم تنظف. غني، غني، خلاص. صالح. يا لا تزودها، وهي عندي قصيرة يا حبيبي، لا تعذبني كفاية. يا حبيبي. ابي شطة. كيس. تسمح لي يا محمد مساعد، بما إنه تسمح لي يا شيخ. كيس. يلا، يلا. لا، هو يبي لها صوت البحر. صالح. صالح، انا يا صالح. قولوا لا اله الا الله وننتهي. ما تبعد مني. والله 70، نعم. لا، لا. صالح دايم، صالح دايم. لا، لا. صالح. الله. يا اخي، كمل. خذ، خذ. هي يبي لها. لا، خذ منها، خذ منها. هذه لا، صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة. صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. يا سلام. صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. صالح ما يحتاج مسوق. مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق، صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق، صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق. ها ها ها. صالح ما يحتاج مسوق، كبدة صالح ريحة تشوق، صالح ما يحتاج مسوق، ريحة صالح ريحة، مو ريحة صالح. انا باقي، انا باقي. قول ريحة صالح. الله يقلع. والله ابشروا، ابشروا، ابشروا. عندي فقرة. نسوي ريمكس، ريمكس. يا ابو نايف، بالله لا تغني. خلاص من الهزيج. صالح. في كبدة حاسي. من تبغى جبنة؟ جبنة يا الربع، جبنة. جبنة شطة، جبنة شطة. جبنة شطة؟ لا، جبنة بس، جبنة. ها ارتاحوا طيب. جبنة شطة. ارتاحوا، انا ارتاحوا. يا ربع، ارتاحوا، ارتاحوا. على خشم، على خشم. والله في كبدة حاسي داخل. ارتاح، ارتاح، ارتاح. بحط شطة شوي. الله يهديك. جبنة شطة. صدق. خذ الشطة معك برا، خذ الشطة معك برا، خذ الشطة معك برا. ان شاء الله، ان شاء الله. خذ الشطة معك يا ابو ماجد. عيال قاعدين تحاسبون ولا ايش؟ قاعدين تحاسبون ولا ايش؟ لا. ابو محمد احسب علي واحد وجبه معك. زبنت لك انا. لا، ماني متحمل. ما انا احنا نخلي والله. الله انك كفو. كلام الحلو يجيب. تراك صاحبي حمود. الخوي، الخوي. سامي حبيبي. الله ابشر. انا والله طالبين قبلهم على فكرة يعني. ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة. دعوة بسيطة. عندي فقرة انا الحين مع الشيخ. لا الحين، الحين، لا. صالح دايم، صالح ما يحتاج مسوق. تدري؟ صالح ريحة. والله شغل انها احلى كبده ذقتها في حياتي. والله، والله العظيم. والله العظيم من ريحتها. شوف، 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 نحكم. باذن الله اعمل شراكة معه بعد البرنامج، نفتح سلسلة مطاعم. لا، لا، خلاص، خلاص. كبده ونقلقل وحركات. ولا ما ينفع. ما يمديني. ما قدرت. انا اشكرك يا صاحبي. تعرف النبي يستوي ولا شوي الدور الثاني عقب الريق. ما دريت. عشان نكفيهم كلهم. دقيقة، عندك، عندك الدور الثاني. عشان نحط لك شطة. يا رجال جوعانين. يا ليل. سندويتش، سندويتش، صح؟ وش قد جاك؟ خلهم يقصون سندويتشات احسن لكم. سندويتش. الصحون موجودة بس ما يبيع. السندويتش بكم؟ ترى كميتها محدودة. سندويتش بكم؟ 20. عطني سندويتش. خلاص، اثنين اثنين. خلاص ابشر. كبدة مقلقل، كبدة مقلقل. يلا. صالح ريحة، صالح ذا، صالح. جبن، جبن. جبن، جبن. صالح. صالح بالله سوينا واجد. ابشر، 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 بعطيك واحد. ريحة كبدة صالح تشوق. كبدة، لا. ترى الشهادة يا الربع احتاجها. صالح ما يحتاج مسوق. صالح ما يحتاج مسوق، ريحة كبدة. ما هو مسوق. مسوق. مسوق ذي ما ادري منين. انا عشان اللهجة. اللهجة لا تدخل في اللهجة، يا الله يرحم والديك. صالح. ريح الكبدة دوم تشوق، خل والله شهد لك عين. صالح، صالح. دوم تشوق. والله لازم صالح ما يحتاج مسوق، ريح الكبدة. والله العظيم هذه. ثانية تكفى. شغلي مضبوط يعني؟ عليك اشهد انها والله العظيم شغل. اثنين اثنين، ها؟ والله فن، فن. وحاول تجيب الطلب كامل، ها؟ عشان ما تصير مشاكل بيننا وبينك. ابشر. انا باقي لي واحد. شكرا. ابشر، ابشر، ابشر. وانا باقي لي واحد صالح. يا ربع اجلس انا ذاك، ابشر والله العظيم ابشروا. في طلب سيارات يا صالح؟ يا الله كريم. صالح كشتي باقي تاكل. ربيع قاعد ياكل، الله يرحم والديك. ربيع انا ذاك، اقعد انا ذاك. صدق فيني؟ لا ما صدق فيك، بس اقعد عشان ما حد يقول لك انا ظلمك. صالح ما يحتاج. عندي فقرة وأخاف يتضايق رفيق. الكبدة دايم شوق. باقي لي واحد، ها صالح؟ كل معنا. هذا كم من عنده؟ انا بشطة. انا شطة هذا، شطة هذه، ارتاح. الله يرحم. مطعم، مطعم. انا لا تحط لي جبن، انا لا تحط لي جبن. لا احط لك جبن؟ ايه، اذا في واحدة بدون جبن لا تحط لي. يا اخي الاربع جاهزة. انا على خشمي، انا بعطيه على واحد واحد وعقب ادبل لكم. لا، الا صح. الطلب كامل. انا والله طالب ثنتين ما اعطاني. هذه اللي بدون جبن صح يا صالح؟ يعني هذه اللي صح يا صالح؟ يعني اخذ هذا الحين يا صالح؟ والله اني طالب التطبيق. يعني يا صالح عن طريق ال application. اخذ هذه اللي يا صالح؟ Yes. دخل جول هذا. صالح باقي في كبده؟ في اللي تبغونه مرة، اللي تبغونه. زود لي كبده. انا كم؟ لا تخليني يا صالح. في لا بعطيه اول شيء سريع. نعم، نعم، نعم. اللي ما اخذ واحد عقبال. هو الاولى. نعم، نعم. والله انت تروح شوي. يعطيك، يعطيك. انت اشربها ترى مو الله يبيض وجهك. شوي دقيقة. صالح الحمام والله ما زود شطة، زود شطة، زود شطة، زود شطة، زود شطة. هذا بيطبخ. والله ما ودك حلفت يا صالح. شطة، شطة يا أطفال يسيروا صفا للألعاب. الله يهديك يا صالح. لا عاد تحلف يا تكفى يا صالح، تكفى. احنا جينا نكسب، ما جينا ناكل ببلاش. صالح لا تحلف. وين النظافة، الكيس ولا؟ صالح لا تكثر الحلف. عاطني، عاطني بالله. يا اول واحد، اول واحد. انا قبل، انا قبل. والله انت في ذا عندك خلاص ابشر. ما ابي مقلقل، ابي كبده. وانا ابغى كبده واحده. يا رب ابشر افداك ترى. صالح انا مكلم قبل. والله اني قبله. صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد. خذ الحق. شوف انا صليت على النبي وما صلى على النبي، ما صلى على النبي، شوف ما صلى على النبي. سيبنا سيبنا. لا والله اني جاي قبل الاذان، تو ما سواها. على الهادي الرسول. مشيتها مرة، وين مشيت المرة الأولى؟ صلوا على الهادي الرسول يا الربع. هذاك دوب اخلص. هذاك يكرم الثاني. هو يكرمني، انا كرمته مرة الأولى. هذاك يكرم الثاني. انا. تعطيه ولا يعطيك؟ هو يعطيني. لا انا اول واحد. سلمت الله العظيم على الاخلاق. الله اخذتها ببلاش. نعم، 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 بدون عناد وبدون اي حاجه. ارتاح. كسبت الجميل وانا ساكت. ارتاح، عندك. كسبت الجميل وانا ساكت يا يجيك من عندكم. يا نذل. انا كنت لحظه لحظه. والله انا طالب قبل يا صالح، انا قبلهم. خلاص. لا اله الا الله. عرفت. طالب واحده. صالح. والله طالب. ما جيت لك انا قبل الآن بس. والله طالب واحده. اقعد، بيجيك الى عندك، ارتاح، بيجيك حقك، انت مبدع، ارتاح. خلاص عطنا عطنا. الله الكلام الحلو، اشهد انه مسوق صحيح. كبدتي وين؟ على خشمي، كبدتك في بطنك. تستاهل. حلوه صح؟ كلكم جبنه الباقيين صح؟ جبنه يا حبيبي. جبنه. طير طير، انكسر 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 من تحت. والله. الله يقلع ابليس كل ساعة. اجيبك كوب. والله العظيم انها لذيذه. بس طير كله، حطها على جنب. والله لذيذه. بالعافية. حطها على جنب. لا ايوه كذا. اصبر لا تنزل لا تنزل، بيجيب لك كوب. امسك لينيك، امسك العدل. ريان، خذ قلم ورقة. صالح. خذ قلم ورقة، اكتب. 40 على بخيت. اكتب كل واحدة اسمها 40. انا غنيت لك. بعد كل يوم يجيب تيس. 50%. لا لا في كبده، اقول لك تبغي مغايظه؟ ولا مجلبه. وش المغايظه؟ بعطيك كبده حاشي. مجلبه تيوس. اكتبهم كل العيال على 40 40. تبيها؟ لا لا بداك مقايضه لا، لان انا طال عمرك عندي حلال وباخذ منه على كل حال، انا ابيع حلالي واخذ من كبدته. ما تبي مقايضه؟ لا انا بداك. انت غير سياسي. الله يسعد امك. والله ينكسر. والله نصب. صرت كنت بشرب. ابشر بالعبوض وانا. لا والله اصبر، هذا بصب لك. تعال. ايش والله بالعبوض. والله ننكسر. صالح، excuse me, where is tissue? Tissue, give me. بس عبي، بس عبي. يا زينك انت انجليزي على خشمك. Give me another one, this, sir. Yes, yes. Yeah, yeah. Give me one, yes. Tissue, one tissue, sir. One كبدة مقلقل. با با. ليش يوم كلت انعست؟ الجميع 40. فين افداك؟ خلايا. كبدة خروفة؟ من هالدرجة الكبدة تعطي حقتي؟ يا رجال انت. مطوعنا مطوعنا ما في مشكلة. حاسب لك، حاسب لك. حطيت جبن؟ سوي جبن. لا ما هو دافع. يعني ما هو دافع. 50% لاني غنيت. جبت له الزباين. ويطبخ لنا، اي والله. انا 50% خصم. فيها جبنه؟ يلا. يلا سلك. تكفي عادي، ما يحتاج ترى. هذا سناك سناك. سجلت؟ سجلت كل شيء. والله في العافيه. ترى امانه يا ابو محمد. تعال كبده لا تفوتك. تعين كل شيء مسجل، انس ومحمد السريعي وخالد وابو مساعد وبخيت ومساوى وانا 40 ريال. طولت الله يرحم والديك، ورانا اعمال ورانا اشغال، الله يرحم والديك. انا اشكرك يا صالح. اذا الموضوع استهبال علمنا يا صالح. على خشمي. طيب ابغى زياده. يعني حبتين صح؟ عندي لقاء تلفزيوني يا صالح. على خشمي دحين دحين دحين. اسمع، باقي في مقلقل؟ اي في مقلقل. عطنا صحن مقلقل. عطني واحد مقلقل. عاد مقلقل والذوق. ها عطنا واحد صحن مقلقل. الله يهدي قلبك، عطني اثنين مقلقل بسرعة. تراهن على المقلقل يا صالح. كل ما جمعت فلوس تروح في هذا الأكل. صالح تراهن عليه. ايش هي راهن عليه؟ مقلقل. لا لا لا، ابقيها على هذا النسق يا صاحبي. شباب بالله ايش رايكم في الحركة اللي امس؟ ما هي بزينة بس ما ندري وش هي. لا صدق ما لك داعي فيها. حلوة بس انها ناقصة. صدق. وانت؟ يعني عليها ما داعي. طيب وش الحركة يا شباب؟ وش الحركة؟ معروفة عاد تضحك يعني. طيب قول. لا لا لا. شفت كيف؟ عادي والله. والله يا ولد. زودتها فيها ولا؟ إيه أنا زودت. كانت عادية. إيه عادية. هي ذا يوم ذا. إيه. شفت يوم ذا؟ حسبت 40. والله كانت ترى عادية بس انت أولها ما إذا قال لك قال له. المشكلة يوم ذا. زود لي مقلقل مقلقل. 20. الحين مقلقل. هذا ويش؟ هذا كبدة مو مقلقل. هات ما تبغى كبدة، هات خذ مقلقل. جيب لي مقلقل بعد ها. عطنا بقية. سم سم. من؟ ما عليها كبدة. بعدين مقلقل جاهز ولا ما هو بجاهز؟ ترى في كبدة. صالح تبغى نساعدك عادي ولا نصادق؟ نفداكم. والله والله اني مرتاح. وجبة عصير. ساعات كذا يا اخوي. صلوح، تبي كبدة حاشي؟ ترى طالب سندويتش على خشمي. يا شايل الكبد بين يديك، يا شايل الكبد بين يديك، يا شايل الكبد من شاله بالهون بالهون. كبدك على صدر مقياله. وجبة كاملة. صالح باقي في سندوتش. ها؟ وجبة كاملة مع العصير. لا يعني. ليش؟ لا. العصير من كوزي ب10 وهنا 20، إذا أنت عندك 30، والمعدة وقتها تستمتع وتستطرب وتستأنس وتستلذ بالطعام الشهي اللذيذ. خلاص يا صالح، حط الجديد. طعام لذيذ. طبعا الطعام اللذيذ المفيد حتى ينقلك طال عمرك من التعاسة إلى السعادة ومن الكسل إلى النشاط. بالعكس هذه لا ترميها، حلوة ذي. هات ايش تبي؟ الله أكبر. حتى الحديد ذا حلو. وش؟ بضبطه. هذا المحروق ذا هو العقل بيرميه. يحب المحروق. اللي معه قشارة الحديد ما أعطيكم إياه، أنا وداك. اوه يا اخي والله صحي. مو قشار زيت. وش قشارة الحديد؟ اللي ذا؟ شحم ذا. يا لهم اللحم طري. طري جدا. Yummy. طيب. ولدي. هذه بواقي. يلا شباب تكلموا باللغة العربية. تكلموا باللغة العربية. يا صالح أريد بعض من كبدتي. تجيك الحين كبدة، أحلى كبدة بعد. لا، في طلب عندي للفيري دلوج. من أعماق القلب. ها؟ في طلب دعلوج في بيشة، توصلون البيشة؟ أشكرك يا صالح. بالعافية. الله يعافيك. والله سحبت عليهم صدق، بن دلبج والفهري. من غاب غاب قسمه. نعم، من غاب غاب قسمه. الرجال قاعد يبيع يشتري. الحاضر ابقى من الغايب والحي اولى من الميت. نعم. الله ينزل لك ذحين، ينزل لك ذحين مقلقل. ترى الموت والمقبرة والدفن. المقلقل يا علي. الموت مصير كل حي. الموت الذي لا مفر منه. نعم. موت. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. نعم. هو الواحد الأحد الصالح. الصمد. ولا يبقى إلا العمل الصالح. لا إله إلا الله، الله يرحمك يا بخيت، الله يرحمك يا بخيت، كان رجل طيب، شارك يزيد رصيدك 8، لا وتوجوه انه توثق صاحب مقلقل، ها يا صالح. ما يبقى الا الذكر الطيب، سبحان الله. شوف حتى قد مات قوم وما ماتت فضائلهم، وعاش قوم وهم الناس أموات. على قولة من هو بن حمري، وش قال؟ أجعلك تسبقني على الموت وتطوفني. صحن. صحن. ايه. محبة فيه لا صدفة ولا رمعة. ارحب. نحمد الله، نحمده ونشكره ونثني عليه. نحن هنا كلهم من الأكباد والقلوب والمقلقل. محمد مساعد. الله وأكل. محمد أكلمك. وهلل لبيك. أكلمك. أنس، محمد مساعد، بخيت بن حليمة، أبو مساوى. لا تحرك هذا. نأتي إليه. برد لك. نأكل المقلقل. أعطني المقلقل. ها؟ المقلقل إن شاء الله. بحط هذا عندك لين أرجع. نص سندويش ما كمل. ما لا. أنا باكل. ابشر ابشر. باكل. اشتي مقلقل. يلا جايينك. اي فيك صلى على النبي. طالب بس ناقص بصل، طالب بدون قليل بصل قليل طماط. توني يلا يا اجيك وين؟ الحين. وين وين؟ باخذ كافي ويجيك وين؟ المقلقل جاهز يا شباب، لكم مقلقل. والله العشرة تنتظر. سلمنا تجيني في الليل. هذا والله اللي المقلقل جاهز، اللي يبغى مقلقل. انا مقلقل، عطني صحن. ها. مقلقل جاهز. مقلقل. المقلقل بكم الصحن؟ قال بغانا، قال بغانا عليا بن هجي سفلة. مغراف هناك ما تعطني. قال الله يا صالح. قال بغانا عليا بن هجي سفلة. انت طلبت بصل قليل. نفسه يقول كتة الكامل العالم. قلت حطيت بصل واجد. خلاص حاجة شيل شيل محور محور مرة محور. تشتي المقلقل؟ أربعة، اثنين لك، اثنين دلبج. جبن شطة. طيب. تشتي مقلقل؟ انا باقي لي لا، انا اشتري كبدة. تعال ايه، ما حد يبغى مقلقل. انا ابغى شوي مقلقل بس خليه خلص. ما تشوف انك سحبت علي ابو حمود؟ كبدة وين؟ واحدة. ابو حمود ابو حمود ابو حمود ابو حمود، الكبدة وينها؟ اثنتين؟ لا واحدة. على خشمي. نشتي مقلقل. هذا الحين. جاهز، انتظر الصحن على خشمي الحين. لا لا، صحن. انتظر ذي مليت. اجيب صحني. ابو حمود هذا وين؟ ابو حمود. ارتاح. لبيه. أبي أوترك. مو بيجينا شيء ولا الحين. إيه. هو بغدا ولا عشاء ولا طلبنا المعتلي. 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 سلام. الخبز، الخبز. ترى ب40 صح. لا، صح، مقلقل ب50 ترى والله. والله 50. ليه؟ طيب. لكم حق الذواقة قبل ما تشترون. صح. طيب اسمع صالح، انا بتذوق نص الصحن ورا اشوف. لا، ما من يا زالي، كملت. انت قد خلاص انتهت. 50 والله انا بعلبك. وبغدا ولا عشاء ولا طلبنا المعتلي. وبغدا ولا عشاء ولا طلبنا المعتلي. ولا طلبنا المعتلي. خلاص، عدي 70، عدي 70. واضح انك خايف وما انت واثق، صح؟ صح؟ هو بغدا ولا عشاء ولا طلب. زود لي لحم، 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 لحم. اجلس، اجلس. كيف بالله، كيف؟ خلاص، لا تطلب، لا تطلب. لا تحكم، لا تذوق انت. لا، لا، طلبت، طلبت. لا تقول، خلي العين عنك تقول. لحم، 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 لحم. بدون عظم، بدون عظم، واحدة بدون عظم، واحدة بدون عظم. لا، بكبدة، بكبدة. دي، إيه، يعني ده. كبيرة. طيب، اي، دي، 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 دي. Yes. والله لك صحن الحين، دقيقة. لا، لا، خلاص، خلاص. الحين نبدأ. خلاص، زعلت، زعلت. لا إله إلا الله. والله العظيم انها نعمة بتجلس يا صالح. Fresh جاي اليوم. محمد، محمد، دقيقة، ايش رايك؟ تقدر تذوق؟ سم الرحمن، سم الرحمن. بسم الله. اسحب واحدة، اسحب واحدة طرف. ايه. دقيقة. اسحب طرف. حارة. دقيقة، دقيقة، لا تغلط كذا، لا تغلط كذا، دقيقة. بعطيك خبز. صالح، دعوك تسلم. فيكم صلى على النبي. احنا عندنا فقرة تبقي لنا وبعطيك حسابها. الصحن كذا الحين، خذها معك. عطنا الخبز يا مسلم. في الفقرة. بجيب. عطنا، عطنا. ايه يا رجال. يلا، عط، عط. نروح عندنا فقرة يا رجال. ايش رايك؟ على خاطرك صاح عليك. لا اله الا الله، ما عاش والله اللي يضيق خاطرك يا عزوز. ايه، ضبطني، ضبطني، عاد مزعلني انت اليوم. والله لا ضبطك. تراني اخوك، تراني اخوك يا صالح. لا، لا تنسى يا صالح. لا انت. صالح، اصمكني. اعطني خبز. العلم وش؟ اجلس على الطاولة. انا بروح فقرتي. خذ خبزتك. خليني اعطيك خبز، اعطيك خبزة، خذ خبزة. سم يا اخوي. تمام، فقرتي يا طيب. وخذ خبزة. يا حاطني واحد. هذا العزيمة اللي الله يحرمنا. اقعد، اقعد برا عشان اقعد برا. بروح انا، بروح فقرتي. تعال، تعال، تعال. ها؟ تاكل خبز ذاك. ما يكفي. يا اخي. اطلع، اجلس لي برا يا ابو مساعد. تحسبني بصرقك يا صالح؟ نفسك انا ما عنداش نقعد عندي احد. صالح، الدوش. لا دوش والله. يبي لها غسيل يا رجال. انا مغسله شيء اذا ما ها قنعت انت؟ انت غاسله؟ غاسله والله. عقب ما جابها لك الرجال. اي والله اني غاسله. بيض الله وجهك، بيض الشحم. وجهك. جعلك تسلم. من اللحمان الصغار. هاي والله حطيت مصار. لان اضروسي. السلام عليكم.